السلام عليكم وتحياتي لكم. اليوم جيت نهضر على الكلاشي، اليوم نرد على داك الرابيرو مزغب اللي هو مراد. اخاي مزغب، اخاي الغابه، انا عيط لك ما عرفتش واش نعيط لك الغابة ولا نعيط لك الشطابه ولا نعيط لك مزغب ولا عندك ساعة تقول لي كوتشيه رابيرو في العالم رقم واحد وحرفالو في كوتشيه الحسانه يكرط الغابة طايح كيما خطف خيتي ديو جيبو ديو جيبو. ايوا قبل ما يتلاق حليبو الغابة. ايوا خصي يماك شي شطابه. هذا اليوم تشوف من عندي الضبابه عتبقى تبان لك، فهمتيني؟ لا يا اخي، شنو هاد الحلة ديالك؟ شنو هي الجزائرية؟ العائلة الجزائرية، تحياتي من الجزائر. طاحت معاك، نعسات معاك، فتحت رجلها، بقيتي كتخبط وهي كتصور فيك وانت مزخب، جابدو مزخب، ما مركتيش من عندك الغابة، كل الغابة كرت كرت. الله يا اخي الحسانه، كوتشيه كوتشيه في اسبانيا اخي مراد، شحال اورو كتعمل جيب ال represor يا ما عندك الخدام ال represor يجيبها لك اصاحبي. qué pasa اخي مراد بالغابه، جبتي هذيك ديالك بالغابه، كتحشي بالغابه بكلشي، ما كررتيش حتى الغابة، كررت راسك، كررت. نقي نقي الزغاب اللي كيكونوا هنايا والزغاب الحاشاك اللي كيكونوا هنايا، كررتهم عادي يا صاحبي. عندك ساعة تخلي الزغاب يبقاو ياكلوك، ما كيعطوكش الزغاب، تقدموا ساعة ماشي في الطريق وانت كتحك، الله اش كتحك تما، فهمتيني؟ كررت كررت اصاحبي. نضل لك على راسي انا دايما كنكرر، ماشي يوم يعني نحس قبل ما تنوضش الغابة كنكون فهمتيني jardinero، خدام jardinier، كنقي راسي براسي. انت نقي راسك براسك، هي المزغب، هي شنو هاد رابيرو مزغب. نعاودكم مورا طايح مع خيتي حاشاك، نا qué pasa مع حاشاك كيرد فيها الحق، مزغب بالزغاب بكلشي. الغابة ولا غابه، تعرف شنو هي الغابة؟ الله يا خي الغابة، نبقى نعيط لك سينا الغابة ولا شنو نعيطوا لك دابا؟ مكراطه ولا مزغب؟ نعيطوا لك فين اخي مزغب؟ رابيرو مزغب. ايوا معاك واحد رابيرو مزغب برشلونة، طاح مع خيتي الجزائرية وهيداك بالزغب كلشي ديالو جبدو، هيداك مزغب بالغابه وبقى عليا بالماء والشطابه، تبقى كتشوف بغرت عين الضبابه. قالت هذه كانت عندي مكتبه، دابا انت معرض للتهديدات وطالبه له كتعرف شحال من مليون باش هذا الفيديو ما يترش، وهذا الفيديو ترش دي عينك وتفرش عليك، نبقى نتحرش اذا كنت حدايا كنت فيك نبقى نطرش، فهمتيني؟ وفيك نبقى نفرش صافي. وعاد في رمضان عشان هادشي كامل دابا كلاشيك، حيت في رمضان كتباسي مع خيتي قبل ما تدن المغرب، شاد صيام ولا شنو هادشي؟ هذا منكر. تخيلوا معايا مورد برشلونة مغني الرابيرو ناعس مع خيتي، ماشي ناعفه يا قايدة واقف وخيتي ناعسه له في شي كامه، واحد جبد هذيك ديالو على حياء في الدين بالزغاب بالغابه بكلشي جبدو، بدا كيدخل ويخرج غرج واحد الساعة عيا بهذيك ديالو، جوج السفت تقادالو pobre marihuana، بدا كيرطع بدوقم وبدا كيمص بدوقم، بغا كيشلطولا كيمصولا كيزيد يبزقولا، وجبدها بقى يخبط خور خور. مالك على هاد الشوهه وهاد الحالة وفي رمضان؟ انا راك ما نكرك مورد، فهمتيني؟ هذا هي الحقيقة الذي يبحث عنها الجميع، هي هذه اللي قلت لكم بدوقمي. اما الفيديو اذا تنشر قناة غتغلق الفيديو عندي، ما يمكنليش نوريه لكم، حيت اليوتيوب شركة ديال اليوتيوب ما كتبغيش السكس، حاشا وجهكم. شركة ديال اليوتيوب كتبغي يعني ديك الفيديو هذوك بحال هذوك خصك تنشرهم في انستغرام في فيسبوك، ما نقدرش تنشرهم انا في فيسبوك في انستغرام باش عندي الناس ديالي كنحترمهم، ما نقدرش انا ننزل لهم داكشي. دابا هاد خيتي هادي الجزائرية طالبه له كتعرف شحال من مليون، وفيديو باقي مترش، فين مترش؟ عند بنادم في التليفون وكاين في انستغرام وكاين في فيسبوك. تعملوا فضيحة مراد مغني الراب اسبانيا، وتجبروا بالغاب مزغب، الرابيرو مزغب بالغابه، ترى في الغابة ديالي قديتها الغابة، ترى في الغابة ديالي شي عام صاحبي ما كررت. الله يا الرابيرو conciertos كتمشي كتيوا ملايين كتغني كتربي في السهرات، كيعطى مرة في المانيا مرة في هولندا مرة والغابه. جيبي ديك العائلة ديك يعملوا ديك ménage ولا ديك. كاين عائلات اللي كيعملوا، اللي كيدوشوا بنادم ماساج، قال لك ما ديك الماساج تكررت لك ديك، تقول لك شنو اخي هاد الزغاب، شنو هاد الغابه، الغابه الغابه الغابه، حاشا وجهك الغابه. لا يا اخي، وعاد حشي دخل بالغابه بكلشي، يدخل ديالو هذيك حتى الغابه كتدخلها وكتخرج، تدخل قرب الغابه بكلشي. هذا لا يا اخي مورد، عندك الطوي تشريو تيو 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 ربيهم زغب. اياو ياو معكم واحد ربيرو، العقل ديالو راه زيرو، الغابه كانت عنده خوتي كرطه. لا يا اخي، حدق دور براسك، نقي حالتك. شو حنا رجال اخوتي، كاع رجال ديال العائلات كيكبروا لهم الزغاب، يا الدراري عندك ساعه كيكبروا الزغاب تحت يبداو كيكرطوا. انا كاين اللي كيخليهم، انا ماشي مزيان، ساعات تحس بهم بداو كينوضوا، بداو كيكبروا، كرط اخاي مشرط، اخاي مزغب، عندك مزغب وكنعيط لك مزغب، ربيرو مزغب، هو مورد بارسيلو جاب ديالينا تشريو تشيو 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 ديالك. الله يا وتينا بنتي نكرك انا بالك وصكم الحقيقة، نتوما تشوفوا في هذا الفيديو شي حقيقة غتجيكم الشقيقة وغادي تفقدوا الثقة، فهمتيني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وعاد في رمضان دابا شنو يبان لكم في هذا؟ واش خصنا نرجموا؟ يعني المنكر خصنا نحاربوا، في هذا المنكر ما كاينش خصنا نشجعوا حنا المنكر. أنا في الأول كنت غلط فيه، ملي اكتشفت الحقيقة جبرتو كيف رمضان وبالغابة ومزغب ربيرو مزغب، وفي رمضان ما احترمتي رمضان ما توزة. هاد الهضرة ديها معاك غزة، الله يرحم خوتنا اللي كتموت في غزة، وتحية خايب عزة، فهمتيني؟ انا هاد الهضرة نحشيها فيك تنكزة، علاش انت فطرتي رمضان وانا من حقي نرجمك ومن حقي نطير الرأي ديالي، فهمتيني؟ بحال كاع المغاربة كاينة اللي جا faveur ليلك وانا نجي contre ليلك، ها علاش فطرتي رمضان؟ دار اخاي مزخب ربيرو مزخب، علاش فطرتي رمضان؟ جاوبني شنو وقع لك مع خيتي فطراتك؟ هي جاتك جهلتي، جبتي الطويار ديالك كتجي كتري تري بحال الطوبه، الطويار والغابه الغابه الغابه. واش عامين ما حاش كنتي في الحوا، في الحاس كنتي حسانه كيكرت. والله يا خاي مزغب ربي مزغب، عوض كرك، خليك في الرب ديالك وسيقي في الرب ديالك بالحق. رمضان احترموا ماريكون دي ميردا ماريكا، هاتينا تزربتي في رمضان، فطرتي شواتي بكرك في رمضان، شوها عملتي بكرك، شوها شحال الناس يشوفوها لك، تشريو تشيو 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 تشيو، جابت الطويار ديالك ويا عندبر بلاقت بلاقت بلاش حاشا وجاكم داكشي بلاقت داكشي عرقان مصيبه معايا. ديك خيتي فحال الطواليت اللي جا كيركب عليها بحال الحمار اللي كيجي كيبول فيا، بحال piscine اللي كيجي كيعوم فيها، وكيقولوا مزاير جزائريه. واش الجزائريه عملت فيك مراد هايده ريطاتك كتريطه كامله باش تطيح منك وتقلل منك. ايوا شتي انت عقلك ضعيف بريمو نوبالي، هادشي اللي عملتي نوبالي نوبالي اخاي الرابيرو مزغب نوبالي، راك نوبالي في الراب بالي بالحق، هادشي اللي عملتي نوبالي. علاش نوبالي؟ ورمضان ما احترمتيش رمضان، انت عندك تقرب 29 عام وتي طيح مع خيتي، جابت الطوير ديالك طوير والزغب مورا الغابه الغابه. حق الله خوتي الا شفتها بعيني، تفو عليك اصاحبي وعلى حالتك، نقي حالتك. واش كنتي ما كايناش يا صاحبي؟ كنتي يد الحسانه دالعين، فين كنتي يد الحسانه؟ كنتي يد الحسانه صاحبي، اش عندك؟ دبر لك شي كنتي تحسن اخاي مورا، خاصها دبر لك كنتي تحسن بيها. كنتي كنت عندنا هنايا تسكارات فين كرط اصاحبي، متبقاش مشرط اصاحبي. الا عندك شي كوتشيه نجيبو لك كوتشيه اصاحبي، خوتي دبروا لك كوتشيه، جيبوا لك كوتشيه. الغابه الزغاب مزغب ربيرو مزغب بالزغب مزغب.